إلا الله والله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر فلا يا قلب لا تحزن على صحب فقدناهم على صحب لهم جرح عميق ما ذكرناه عشقناهم صغار الحي ما أحلى محياهم وكم نشتاقهم والعيد يأتينا بذكراهم وكم دارت بنا الأقدار رمتنا خلف مرماهم وأنستنا نهار العيد وكاد القلب ينساهم أحبتنا وكم جرحوا وليل البعد أعياهم وكم حملت لنا الأيام أحلاها